عزيزي طالب الثانويه العامه، من الحاجات اللي الناس بتتلخبط فيها جدا هي استخدام should have والتصريف الثالث، وكمان must have والتصريف الثالث. والخطا شكل ما قلنا قبل كده بيجي من الترجمه. يعني في الجمله نمبر 1 بيقول لي she failed the exam، يعني هي رسبت في الامتحان، وبيقول لي she should have or must have studied hard. طبعا هنا اول ما الناس بتشوف should have و must have بتترجم الاثنين على انهم كان يجب، وطبعا هنا بيجي الخطأ في الاختيار، لاني لو ترجمت must have على انها كان يجب ان يفعل شيء يبقى لازم هختارها، لاني هيقول لي هنا ده كان لازم تعمل مش كان يجب ان هي تعمل. لكن لو بصينا على should have والتصريف الثالث و must have والتصريف الثالث هلاقي المعنى مختلف وكمان الاستخدام مختلف. should have والتصريف الثالث دي بتستخدم للتعبير عن اللوم او الندم، اما must have والتصريف الثالث بتستخدم للتعبير عن التأكد من شيء. يعني لو انت اختار must have والتصريف الثالث هنا هيبقى معناها ان هي اكيد ذاكرت كويس او ذاكرت بجد، فمش معقولة انا هقول هي فشلت في الامتحان فانا متأكد ان هي ذاكرت كويس، وهنا هيبان لي ان المعنى خاطئ. يبقى اذا لازم اترجم كويس، امال مين اللي معناها كان يجب ان افعل الشيء؟ اللي معناها كان يجب ان افعل الشيء هي should have والتصريف الثالث مش must have والتصريف الثالث. فلما يقول لي she failed the exam لازم اقول له she should have studied hard. هنا انا بلومها بقول كان يجب ان تذاكر بجد، اوعى تقول she must have studied hard، لان must have studied hard معناها اكيد ذاكرت بجد. اما بقى في الجملة الثانية فبيقول لي she succeeded in the exam، يعني هي نجحت في الامتحان. هنا بقى مش معقول ان انا هوجه لها لوم واقول لها she should have studied hard كان المفروض انها تذاكر بجد، لا هنا هقول ان انا متاكد ان هي ذاكرت بجد، فبالتالي هقول she must have studied hard. يبقى اوعى تغلط في ترجمه الكلمتين الاثنين دول should have والتصريف الثالث وmust have والتصريف الثالث. should have والتصريف الثالث معناها كان يجب ان يفعل الشيء، اما must have والتصريف الثالث معناها اكيد فعل الشيء، اوعى تترجمها كان لازم يفعل شيء. Thank you very much for watching, but don't forget like, share, subscribe, and don't forget the bell so that you can watch all our episodes. Goodbye. Assalamu alaikum.